السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هتكلم عن هاتف ون بلس 2 ار تي اللي بيجي بشاشة اموليد بحجم 6.62 بوصة بجودة فول اتش دي بلس ودقة 1080 في 2400 بكسل مع كثافة بكسلات 397 بكسل لكل بوصة، وشاشة بتدعم ال HDR10 بلس وبتيجي بمعدل تحديث 120 هرتز، والبصمة بتيجي تحت الشاشة، وبيدعم الهاتف أبعاد عرض 20 إلى 9. أما بالنسبة للمعالج فبيجي الهاتف بمعالج سناب دراجون 888 5G بدقة تصنيع 5 نانومتر مع معالج رسوميات أدرينو 660. أما بالنسبة لنظام التشغيل فبيجي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة أكسجين OS 11. طول الهاتف 162.2 مليمتر، وعرض 74.6 مليمتر، وسمك 8.3 مليمتر، مع وزن 198 جرام. وبيجي الهاتف بسماعتين ستيريو، وبيدعم مدخل السماعات الخارجية 3.5 مليمتر. بيجي الهاتف بتمانية أو 12 جيجا بايت رام من نوع LPDDR5X، ومساحة تخزين 128 أو 256 جيجا بايت من نوع UFS 3.1. أما بالنسبة للكاميرات فبيجي الهاتف بتلات كاميرات خلفية، الأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتح عدسة 1.8 بمستشعر سوني IMX 766، بتدعم التثبيت البصري OIS. الكاميرا التانية بدقة 16 ميجا بكسل بفتح عدسة 2.2 للتصوير الواسع بزاوية 123 درجة. الكاميرا التالتة بدقة 2 ميجا بكسل بفتح عدسة 2.4 للتصوير الماكرو، بتدعم الكاميرات الخلفية ال HDR وفلاش ليد مزدوج والبانوراما، وتصوير فيديوهات 4K بمعدل 30 أو 60 فريم في الثانية، وفيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 أو 60 فريم في الثانية، وفيديوهات سلو موشن بجودة فول اتش دي بمعدل 240 فريم في الثانية. بتدعم الكاميرات التثبيت الإلكتروني للفيديوهات. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فبتيجي بدقة 16 ميجا بكسل بفتح عدسة 2.4، بتدعم ال HDR وتصوير فيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية، بتدعم التثبيت الإلكتروني للفيديوهات. بيدعم الهاتف الواي فاي 6 والبلوتوث 5.2 والجي بي اس والان اف سي. بيدعم الهاتف مستشعر التسارع والدوران والقرب والبوصلة والجيروسكوب. أما بالنسبة للبطارية فبيجي الهاتف ببطارية بسعة 4500 ملي أمبير، بتدعم الشحن السريع بقوة 65 واط، وبيشحن الهاتف من 0 ل100% في 29 دقيقة. بيجي الهاتف بتلات ألوان، الأسود والفضي والأزرق. أما بالنسبة للسعر فسعر هاتف ون بلس 2 ار تي للنسخة 8 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر 440 يورو. ودي كانت كل مواصفات هاتف ون بلس 2 ار تي. لو عجبكم الفيديو ادعموني باللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زرار الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.